بنقول حاجة من القلب للقلب، والله العظيم حاسبتكم كاخواتي معناتها لهنا في التيك توك والكل. نحب نقول حاجة على الجزائر، والله بالله يا جماعة تهلاو في بلادكم، راهي بلادكم عزة البلدان. أنا الليلة آخر يوم في Alger، حب نقول بجاه ربي بلادكم ما تخرجوش منها، راهي بالرسمي عزيزة وغالية والله العظيم. هكا تخرجوا باش تمشوا لدبي، تمشوا لفرنسا، تمشوا لألمانيا، لوحة عليكم والله العظيم. والله بلادكم عز البلدان، الجزائر أحسن بلاد. نقولوش بها هكا ولا كيفاش ولا تحكي، أنا حسيت حاجة حبيت direct نجي نقولها لكم. انا خاطر حاسبتكم عائلتي لهنا، ريتو 700,000 في التيك توك، حاسبتكم عائلتي. نحب نقول لكم بلادكم ثم بلادكم ثم بلادكم، الجزائر ثم الجزائر ثم الجزائر. بالرسمي اللي ما يقدرش النعمة اللي هو فيها سامحني السماح فيك. والله الفيديو هذا هكاكا من حاجة حسيتها حبيت نحكي عليها. انا الليلة عندي اخر ليلة في الجزائر، وانا جاية للاوتيل اقسم بالله نخمم في غدوه، وزيد طيرتي انا غدوه الصباح مع 6 بكري. حاب نقول لكم بلادكم ثم بلادكم، واللي يخرج من بلاده سامحني فيك السماح. والله تحية كبيرة لناس الجزائر، الناس كاملة.